كانت serveur vocal، جيت mention très bien. Oui، مبروك، قوم. شتينا الطامة والعامة توا، قوم هيا. مش تعاركوا على الكنبة. غدوة من ال concert. عندنا غدوة بزايد بيه. أربعة كاو، هاي أربعة من عند مول البار. ثلاثة كعبات نتاع فرح، خاطر déjà هي اللي كعبتها الأولى، حق صفقوا لي عليها الكعبة الأولى. هاي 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 هاي. أما اسمع، غدوة راه ما تشرب كان بعد ما نكملوا ال concert. ليه؟ ليه؟ بدا اللعب صحيح. عايشوا على ال concert.